بلادي الجزائر ما نفوتهاش، كون ما نهبطش يديروا على حسب اللي شفت انا هاد الخطرة في الغربة ما نقدش. ما بالدراهم، الماكلة بالدراهم، كلشي بالدراهم، الهضرة بالدراهم. الله يهديكم وليداتي، وراه غايدني الحم ما نقدش. تعب بديت نرجف هاك انا تما. تا ودي شي تقيس روحك في البحر، علاه؟ Pourquoi؟ Qu'est-ce qu'il y a؟ كلشي راه عندنا هنا. ونحلف لك بالله العظيم طبطب على واحد يقول لك هاك تعشى، روح طبطب لي، والله ما تاكلها ولا شربتها. يعني نقول لك ما كانش ما كانش ما كانش واحد ما لاقيش حتى قرعه ما يشربهاش. من حال هذه oui كاينه، بصح انا جزائرية حره ونموت في l'Algérie mon amour. كنديره والله كنت طالع انا في العراس هكا خطرات يجوا كاع يجوا يجدوا عندي، كاع يجوا ما كانش يحبوها واو بلا عروسه ولا بلا عريس يجي يدخل عندي في هذه يديروا الجدبه، يديروا الجدبه هذه كاع يجدبوا. جدبه يطيحوا كاع يتخنقوا كي العروس كي امها كي كاع يدخل ومن بعد ينصروا والله العظيم زعما. pas le tour du monde، قال toujours بالحفا. نتمشى كيما هاك انايا. صح سيده حسنه. على زعما la Seine ندخل toujours بالحفا. علاه؟ غير ندير البرد التقاشير ندير. sinon بالحفا. بالحفا، ما نطلعش في la Seine بالصباط. صح، علاه؟ وشو هو السر؟ با ما يبغيش، با ما كانش يبغي. باك ما كانش يبغي. بغيش. احتراما. قناوه، قناويين.